ايش فيك حسون؟ يلا تعال. شوي. شو؟ حسون، حسون، قوم قوم قوم. تخربط تخربط حسون. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلونكم؟ زين. طبعا اليوم الفيديو مختلف عن كل الفيديوهات. اليوم الفيديو مغامرة، راح اروح لاحد البساتين. العالم وصوني وقالوا لي والله تعال استكشف هذا المكان وشوف لنا اياه. يقولون بالليل نسمع اصوات ونسمع اشكال ونشوف شخص يعبر منا ومنا. فاليوم راح نروح، واليوم اريدكم تعطي لايك ومتابعة واشتراك بالقناة حتى نستمر بالفيديوهات ونشوف هل يا ترى هذا صدق الشيء اللي يطلع لهم وصدق هذا الاصوات. طبعا اليوم راح اروح الساعة ب 11 الظهر، استكشف شوية يمهن واشوفن. ومشاهدة ممتعة، وخليك ويا الفيديو، بس اهم شيء لايك وتعليقك حتى نتحفز ويصير عندنا واهز بالنشر. تحياتي. نقول بسم الله وراح نتوكل بالستوتة. خليك ويا الفيديو ومشاهدة ممتعة، راح يعجبك هذا الفيديو وتتمتع به، واهم شيء تشاهده بالليل. يلا خليك ويا الفيديو. إذا لا سامح الله وصار الفراق، وبالله يوفقك تقضي وتنام، من تدري البنية تتهدم وياي، بس ما تدري كسرك كسرة الجام. تدير الوجه، تدير الوجه عن اهلك ليدرون، من دمعك يبين قلبك جطام. يجيك الليل يشبه سيرة الموت، تقعد وانت تنزف من الأحلام. وتسجنك الغيرة بتهمة الليش، يجيك الشوق يشبه حكم الإعدام. تنسى شلون، تنسى شلون، تنسى شلون أنا بكل شي موجود، حتى لضحكتك صاير لك إلهام. رتبتك بنيتك صغتك وياي، رسمتك من شعر راسك للجدام. إذا لا سامح الله وصار الفراق، ونسيت وبينت برسومك آلام، حساباتك وراي تصير كابوس بعد ما كنت عندك كل الأرقام. ما دام انت عايش. شباب هنا وصلنا ويانا الاخوان كلها. المهم هسه راح نستكشف ونشوف شكو ماكو. اول بداية خلينا نطب الهاي ونشوفها، وان شاء الله ما يصادفنا شيء، بس احنا اذا يصادفنا شيء قبل نصوره. المهم شباب هسه راح نطب ونشوف. دوك شنو؟ دوك شنو؟ دوك شنو؟ شوف شوف. وي ماكو، اختفى. اختفى شلون؟ وي خلينا نشوف شباب هذا الشيء صادفني وظل يصيح من هنا، من هنا طلع لنا. خلينا نشوف هناك شكو ماكو. هم ماكو، اختفى. المهم شباب مثل ما شفتوا هذا طلع عندي وظل يصيح علينا، ما نعرف شنو ماكو. المهم شباب مثل ما شفتوا طلع. لا. شنو؟ وي. تعال تعال. ولك شنو؟ ولا اختفى. وي. المهم ما شباب، مثل ما حتى حكي العالم سمعناه، طبعا صدق طلع حكي عالم، وهذا البستان صدق يعني مسكون وبيت جني، فاحنا لازم ندور عليه ونشوفه وشنو هو. فخليك ويا الفيديو حتى نستكشف شي شكو ماكو. خوش؟ شنو والله هناك؟ هذا ظل يروح عليه شنو؟ تعال تعال. انتم شباب من ساعة طلع لنا هنا ونوم مختفي، نوم طلع لنا ذاك يا شباب. خلينا نشوفه. تعال اقف اقف. يلا. ها. ساعة واحدة. إيه؟ لا ظليت ونزلت. إيه؟ ما طلعوا من هذا المكان. ليش انت ايش عليكم هذا المكان؟ شنو انت؟ هذا المكان تابع لنا. ايه؟ هذا المكان مال جن. ايه؟ وانت اذا ظليت هنا من هالساعة إيه؟ تنذبح. شنو الذبح؟ انا جاي هنا اذا استشوف، اذا اشوفك انت اياهم. انا جن، ايش عليك فيه؟ لا تدخل. ايه؟ من هالساعة، اذا من هالليل، اذا ظليت يعني ساعة واحدة إيه؟ تنكتل. وشنو هالكتل؟ ليش على يا سبب؟ تنكتل هذا المكان انت يا قاعد تدخل بيه. انا جاي استكشف وانت ياهو اصلا. انا جن، ايش عليك فيه؟ وهسه انت شو تريد؟ انا ايه؟ اطلعوا من هاي. ما اطلع منه. تطلع. ما اطلع منه. خوش ما تطلعون؟ ايه. هذا بعد انتم كنتوا ما تطلع. ايه؟ بس اختياركم الاخير، يعني إيه؟ لو تموتون لو تظلمون. احنا نموت. ايه. طبعا انت ما تقدر انه. والله ما تقدر. زلمه. ايه ما روح نقدر. يلا روح. راح ارجع لك هسه، والله ارجع لك. مثل ما شفتوا شباب، جاي يهدد بينا واحنا ما نطلع منها وباقيين وغصبا عليك. شوف شو راح اسوي بصوبان. والله شو تسوي؟ ها. لا تتحرك. ايش فيك حسون؟ يلا. تعال شوي. شو؟ حسون، حسون، قوم قوم قوم. تخربط تخربط حسون. هذا سواله، هذا بقرب وقت خلينا ناخذه ونشوفه والله ايش بيه ما بيه. خلينا نطلع من هذا المكان، كلش خطر. قوم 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 قوم. يلا طلعوا طلعوا منا، يلا راح اديكم. طالعين طالعين، روح روح، طالعين طالعين، روح روح ولا عمو، روح روح، طالعين. حسون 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 حسون، قوم، شنو صار بيك؟ ما احس بروحي. شنو ما تحس بروحك؟ لازم نطلع من هالمكان بسرعة بسرعة.